She's definitely. السلام عليكم اعزائي الطلبه. دونك هذا اول لايف غادي نشوفو بالنسبه لهذا السيمستر وبالنسبه لهذا الموديل هذا اللي هو لا ميكانيك دو بوا ماتيريال. دونك غنتسناو غير يبداو يدخلوا الناس وغادي نكومونسي سامارش وغادي نكومونسي لو كور. وبالنسبه لهذا اللايف هذا شنو غادي نخدموا فيه؟ غنخدموا فيه لي سيستيم دو كوردوني، يعني غادي نشوفوا لي كوردوني كارتيزيان، لي كوردوني سيلندريك، لي كوردوني بولير، لي كوردوني سفيريك، لي كوردوني دو فريني. غادي نشرح فيه الكور، واللايف الجاي ان شاء الله هو اللي غنخدموا فيه التمارين. مفهوم؟ دونك الدوزيام لايف هو اللي غيكونوا فيه لي زيكزو بيان لي تي دي و لي زيكزامان لارشيف ديال لي زيكزامان غادي نخدموا. دونك غير يتجمعوا غنشوف دابا شحال كاين باش نبداو. المهم قولوا لي واش التصويره كتبان مزيانه، واش الفوتو الكاليتي ديال الفوتو كتبان مزيانه، واش ما مقلوباش؟ شوفوا واش مقلوبه ولا لا. يلا قولوا لي كيفاش كيبان هادشي باش نبداو. تجمعوا تعطلوا صحابكم والناس اللي كتعرفوا اللي عندهم هذا الموديل هذا كيقراو باش نبداو. دونك غادي نبداو، غير تجمعوا نبداو صامارش، غير يتجمعوا الناس ونبداو. يلا يلا طاقيو صحابكم باش نبداو. جو سوي دون ان ديريكت. Je suis en direct. دونك اول حاجه غادي نشوفوا بالنسبه لهذا الموديل هذا غنشوفوا واحد الغابيل صامارش. غادي نبداو بواحد الغابيل. فهاد الغابيل غادي نشوفوا شنو هو غوبير اورتونورمي ديريكت صامارش. قبل ما غندخل لي كوردوني سيستيم دو كوردوني غنديروا واحد الغابيل اللي هي غوبير اورتو نورمي ديريكت. فاهمين الاخوه؟ غوبير اورتونورمي ديريكت في الباك كنتو كتسميوه معلم متعامد ممنظم مباشر، ولكن ما كنتوش كتعرفوا شنو كتعني ديك معلم متعامد ومنظم مباشر. دونك غوبير اورتونورمي ديريكت نبداو بلومو غوبير. هاد لومو هاد غوبير. غوبير سيتادير ان غوبير ça marche. غوبير معلم غادي نرسموه. ها هو غوبير. زد هنا عندي الايكغيك وهنا عندي الاكس. هذه هي لا باز ديال هاد الغوبير. هنا كاينه فيكتور جي، هنا كاينه فيكتور اي، وهنا كاينه الفيكتور ك. فاهمين؟ دونك الغوبير هو هذا، واحد الغوبير في واحد لاكس زد، في واحد لاكس ايكغيك، في واحد لاكس اكس. هاد لاكس اكس راه خارج نورمالمون. هاد الغوبير داير بحال هكا. فهم؟ هذا هو الغوبير دون لاسباس. هذا هو الغوبير. فهم؟ هذا هو الغوبير. دونك
عرفنا شنو هو غوبير. ندوزو دابا لومو اورتو. اشنو كيعني اورتو؟ اورتو ها هي غنديرها هنايا لومو اورتو. اورتو الشباب سيتادير اورتوغونال سا مارش. بالنسبه للومو اوبو باردون لومو اورتو، لومو اورتو هو واحد التلخيص ديال المو اورتوغونال. اورتوغونال بالعربيه هي بالعربيه هي متعامد. لو سينونيم ديالها هي بيربونديكولار. باش تقطع اللايف ما كتبانش الصورة، هنا باقي عندك ما كتبانش هنا لهنا لهنا. دونك غيكون تقطع. لا ماشي تقطع، شوف قطع وعاود. خصني نعاود ماشي الفوكس ديال الكاميرا. صامر دابا مزيان، صامر دابا مزيان. دابا الاخوان كيبان. دونك واش هادشي حضرتوا لهادشي اللي كتبت؟ حيت يمكن تقطعات ليماج ولات فلو ما بقاش كتبان نيت. شوفوا دابا، يلا شوفوا جاوبوني في لي كومونتير باش نقدر نكمل. يلا الاخوان شوفوا وجاوبوني في لي كومونتير باش نعاود. قلنا غابيل خاصني نعرف شنو هو غوبير اورتونورمي ديريكت. فهم غوبير اورتونورمي ديريكت. غوبير اورتونورمي ديريكت واش كيبان مزيان؟ قولوا لي واش كيبان مزيان باش نكمل. يلا انا خاصني نكمل اليوم سيستيم دو كوردوني معاكم باش اليوم تمشيو فاهمين سيستيم دو كوردوني. انا غنشوف دابا وقيلا راه مابقاش كيبان مزيان عاوتاني. خاصني نبقى هاد الفوكس ديال الكاميرا. الناس اللي راني في ديريكت دابا الاخوان اللي كيعيطوا كيديروا ابيل في الماسنجر. تنسالي اللايف وعيط ليا في الماسنجر صافي. راه ملي كديروا كتقطع ليا اللايف اللي داير. المهم الا كان كيبان مزيان غادي نكملوا. ملي ما يبقاش يبان مزيان نقولوها ليا حيت البروبليم عندي في الكاميرا خاصني نقاد ليها العبار ديالها. يلا قلنا غابيل غوبير اورتونورمي ديريكت. شنو هو غوبير؟ هو هذا صافي واحد المعلم درتوه في الليسي. معلم غوبير هو معلم بحيث الاكس والاكغيك والزد سو سون دي كوردوني ديال هاد الغوبير. هما لي كوردوني هما الاحداثيات ديال هاد الغوبير. الاي والجي والكا هي لا باز سا مارش، هي لا باز ديال هاد الغوبير. دونك غوبير عرفنا اورتونورمي. شنو كتعني اورتو؟ اورتو شنو هي اورتو؟ اورتو هي اورتوغونال اللي هي بيربونديكولار بالعربيه انه متعامد. سا مارش اورتو راه هي اورتو ولا بيربونديكولار ou bien orthogonal اللي بغيتو. orthogonal فاهمين كيفاش orthogonal؟ سيتادير ان الاكس راها بيربونديكولار ا y بيربونديكولار ا z والاي بيربونديكولار ا j بيربونديكولار ا k. اكثر من هذا الشيء الا خديت اي سكالير جي غنلقاها هي زيرو، وإلا خديت جي أو بيان الإي سكالير كا غنلقاها عاوتاني هي زيرو، وإلا خديت جي سكالير إي أو بيان سكالير كا جي سكالير كا
غنلقاها هي زيرو. علاش؟ حيت لو برودوي سكالير، شنو هو لو برودوي سكالير ديال دو فيكتور؟ كناخد لا نورم ديال بروميير فيكتور فوا لا نورم ديال دوزيام فيكتور فوا كوسينوس لونغل اللي بيناتهم، والكوسينوس اللي ما بين الاي والجي شحال؟ بما ان الاي بيربونديكولير جي، سيتادير اللونغل اللي بيناتهم هي بي سور 2 وكوسينوس بي سور 2 راهي زيرو. صا مارش. هادشي خاصكم تعرفوه، راه سي ان طور، هادشي خاصكم تعرفوه. فهمنا شنو كتعني اورتوغونال. ندوزو دابا النورمي. انا غنكتبها هنا. نورمي شنو كتعني؟ لو مو نورمي. نورمي الاخوان بالعربيه هي ممنظم. سا مارش. سيتادير ان لا نورم ديال اي ايغال لا نورم ديال جي ايغال نورم دو كا ايغال 1. وملي كيكون نورم ديال شي فيكتور ايغال 1 كنقول على هذيك الفيكتور بلي راه فيكتور اونيتير متجهه واحديه. فهمتو كتقولها في الباك. فيكتور اونيتير هي متجهه واحديه. علاش؟ حيت لا نورم ديالها ايغال 1. هاد لي فيكتور هادو شنو كنسميوهم؟ هادو سو سون دي فيكتور unitaire. نتمنى يكون هادشي واضح. هادو سو سون دي فيكتور unitaire. دونك فهمنا روبير شنو هو، اورتو شنو هو، نورمي شنو هو. دونك نورمي شنو هي فهمناها هي. ندوزو دابا لديريكت. اجيو معايا لديريكت. دونك هادي اورتو هادي نورمي. هاد ديريكت غنديرها هنا. سي كوا لو مو ديريكت؟ شنو هو ديريكت؟ مباشر. ديريكت تبعوا معايا هي فاش كندور الاي عند جي او لا اي فيكتوريال جي كتعطيني الكا، والجي فيكتوريال كا كتعطيني الاي. مفهوم؟ هذا هو روبير او بيان باز ديريكت. ملي كتكون عندي واحد الباز ديريكت، ملي كنحسب البرودوي فيكتوريال ما بين هادي وهادي كتعطيني هادي. مفهوم؟ انا غنديرها لكم هنا باش تفهموا. هانتوما عندي الاي وعندي جي وعندي الكا وعندي يلا اي فيكتوريال جي راه هي الكا، والجي فيكتوريال كا راه هي الاي، والكا فيكتوريال اي راه هي الجي. كنمشي في هاد لو سونس ماشي في هاد لو سونس. جي فيكتوريال اي ماشي هي كا، هي موان كا. الا مشيت في هاد لو سونس كنزيد واحد الموان. مفهوم؟ انا غنكتبها لكم هنا. فهمتوا شنو هي ديريكت؟ لا باز ديريكت راه غادي نحتاجوها بزاف في الالكتريسيتي وسورتو في الالكترومغنيتيزم. صافي غادي نحتاجوها بزاف في الالكترومغنيتيزم. ملي غتشوفوا لو شون مانيتيك في الالكترومغنيتيزم، ملي غتقراو الالكترومغنيتيزم جو بونس عندكم في دوزيام اني غادي نحتاجو بزاف غتخدموا بزاف في لا باز ديريكت. صافي دونك نكملوا. شنو عندي هنا؟ اي فيكتوريال جي ايكال كا، والجي فيكتوريال كا ايكال اي. جي فيكتوريال كا ايكال اي، والكا فيكتوريال اي ايكال جي. كا فيكتوريال اي ايكال جي. نتمنى يكون هاد الشيء واضح فاهمين. والاي فيكتوريال اي ايكال زيرو. جي فيكتوريال جي ايكال زيرو، والكا فيكتوريال كا زيرو فيكتور بيان سور ايكال زيرو. علاش؟ شنو هو لو برودوي فيكتوريال ديال دو فيكتور؟ هو لا نورم ديال بروميير فيكتور فوا لا نورم ديال دوزيام فوا سينوس لونغل اللي بيناتهم. وشحال السينوس اللي ما بين الاي والاي؟ هي زيرو، والسينوس زيرو راه هي زيرو. فهم؟ سينوس زيرو راه هي زيرو. لا ميم شوز بور جي لا ميم شوز بور ا. الا كانوا عندي واحد لي دو فيكتور لونغل اللي بيناتهم كتكون زيرو، دونك سينوس زيرو راه هي زيرو. داكشي علاش اي فيكتوريال اي هي زيرو، جي فيكتوريال جي هي زيرو، الكا فيكتوريال كا راه هي زيرو. ها هما هادو راهم مهمين. دونك بهذا غنكونو كملنا الغابيل اللي درنا
كنتمنى يكون هادشي واضح. انا غادي نشوف لي كومونتير، اللي ما فهمش شي حاجه نعاودها صافي. انا غنشوف لي كومونتير. دونك غادي نكملو. اذا شفنا هاد الغابيل هذا، دابا غادي ندوزو غران 1 كوردوني كارتيزيان. les coordonnées cartésiennes. لي كوردوني كارتيزيان شفتهم في الباك بالعربيه، كنتو كتسميوهم الاحداثيات دي كارتيي. صامارش لي كوردوني كارتيزيان هما الاحداثيات دي كارتيي. هاد لي كوردوني هادو لي كوردوني كارتيزيان شنو هما الاكس، كيكون عندي واحد الغوبير، لي كوردوني ديالو هما اكس والايغريك والزد. لا باز ديال هاد الغوبير هي اي جي والكا. ها لي كوردوني كارتيزيان. هنا عندي زد إيغريك إكس جي إي والكا. دونك هذا غوبير كارتيزيان، ولا هادو راهم دي كوردوني كارتيزيان. علاش؟ حيتاش عندي في لاباز اكس باردون في لي كوردوني اكس والايغريك والزد، و لاباز ديالهم هي اي جي كا. مفهوم؟ نتمنى يكون هادشي واضح. دونك لي كوردوني كارتيزيان نكون درتهم في الباك، راه ما تلقاوش فيهم مشكل. دابا ايماجينيو معايا عندي واحد البوان ام هنا، ياك عندي واحد البوان، واحد البوان ماتيريال، حيت لا ميكانيك دو بوان ماتيريال راه غنيتيديو غير بوان ماتيريال، نقطه ماديه. ميكانيك دو بوان ماتيريال يعني غنديرو ليتود ديال واحد نقطه حتى الاس 3 ان شاء الله، ولا الاس 4 بالنسبه للناس ديال لي فيستي غتقراو لا ميكانيك دو سوليد. في لا ميكانيك دو سوليد غتولي ديك الساعه توليو ديروا ليتود دان سوليد، ديروا واحد الجسم صلب. اما في الميكانيك دو بوان ماتيريال كنديروا ليتود ديال بوان ماتيريال، ديال واحد النقطه، فاهمين؟ ديال واحد النقطه. نبداو ب بوتي 1 vecteur position. متجهات الموضع اللي هي او ان. بالنسبه للفيكتور بوزيسيون في لي كوردوني كارتيزيان ايكال كومبيان. يلا عندي هاد البوان هادي، هاد الاو هادي هي او ام الاخوان. الفيكتور بوزيسيون هو او ام، ولكن او ام واش انا عارف شحال كيساوي؟ لا، ما عنديش انا من هنا لهنا هاد لا ديستونس هادي انا ما عارفهاش. دونك شنو كندير لا بروجيكسيون ديال البوان ام على هاد لو بلون هذا اللي هو الاكس ايغريك، عاد كندير على البروجيكسيون ديال على هاد لو بلون اللي هو الزد ايغريك. دونك هاد البوان ام كنجيبها كندير لها واحد البروجيكسيون واحد البوان بوتي ام، اون كونسيديرها بوتي ام. علاش؟ حيت هاد الغوبير ها هو نورمالمون كيفاش داير، غنشرحو لكم بوراق باش تفهموا اكثر. حيت هذا كيفاش داير. عندي هاد لو بلون هنا، ياك عندي البلون اكس ايغريك راه هو هذا اللي خارج، ها هو داير بحال هكا، والبلون اكس زد داير بحال هكا، هذا اللي غيبقى في الطابلو هو لو بلون زد اكس. دونك هاد البوان ماتيريال هادي راه كندير لها البروجيكسيون على هاد لو بلون هذا اللي هو هذا. دونك هي كانت في هاد لو بلون كندير لها البروجيكسيون على هاد لو بلون، حيت هاد البوان ماتيريال راه في ليسباس. دونك هي في ليسباس. حاولوا ايماجينيو انكم في ليسباس، حيت الطابلو اللي كنكتب فيه انا راه ماشي اون 3 ديمونسيون، راه غير 2 ديمونسيون. هذا راه غير بلون اللي كنكتب فيه انا. منين نطورو نولي نكتبو في ليسباس ديك الساعه غتفهموها. المهم دابا حاولوا ديروا واحد ليماجيناسيون،
على ان هاد البوان ام هادي ها فين غندير لها بروجيكسيون في هاد لو بلون هذا. هاو غندير لها بروجيكسيون في هاد لو، هاو في هاد لو بلون هنا غندير لها بروجيكسيون. هاد الايكغيك، الايكغيك هي هادي، هي هادي، وهادي هي الاكس. الوغ نكمل. ها هي درنا ليها البروجيكسيون، غندير ليها البروجيكسيون على اكس، وهنا باش يعطيني ايكغيك، وهنا غندير البروجيكسيون على زد. دونك او ام نديرو لا غولاسيون دو شارل، او ام ندير لا غولاسيون دو شارل من هنا لهنا هي من هنا لهنا بلوس من هنا لهنا، درت لا غولاسيون دو شارل. دونك هي او بوتي ام بلوس ام ام افيك، يلا انا نكمل هنايا، افيك او بوتي ام يقال كومبل. يلا هادي غندير ليها البروجيكسيون، ندير ليها على هاد اللاكس هذا ايكغيك وعلى هاد اللاكس زد. دونك او بوتي ام غتكون هي اكس سويفون اي بلوس ايكغيك سويفون جي، اكس سويفون اي بلوس ايكغيك سويفون جي. نتمنى يكون هادشي واضح، حاولوا تفهموا ما تحفظوش، فهموا، واللي ما فهمش شي حاجه يقولها في كومونتير راه نجاوبو. دونك هاد لا ديستونس هادي ولا هاد الفيكتور هذا درت ليه البروجيكسيون على هاد لاكس وعلى هاد لاكس. فاش درت ليه البروجيكسيون على هاد لاكس عطاني ايكغيك، فاش درت البروجيكسيون على هاد لاكس عطاني اكس. دونك او ام هي اكس اي بلس ايكغيك جي. راه فرقوا ليا ما بين او ام سكالير وما بين او ام فيكتور، او بيان ما بين او ام ديستونس وما بين او ام فيكتور. راه او ام ديستونس راه هي اكس، هي اكس بلس ايكغيك، ولكن او ام فيكتور راه هي اكس اي بلس ايكغيك جي. فرق ما بين ديستونس وما بين ou bien la racine. Normalement غتكون لا راسين ديال اكس كاري بلس ايكغيك كاري، حيت الا درت لا نورمال بيان سور غندير النورم ديال او ام غيكون لا راسين ديال اكس كاري بلس ايكغيك كاري. المهم حاولوا تفرقوا ما بين او ام ديستونس وما بين او ام فيكتور. فهموا الاخوان؟ يلا او بوتي ام غران ام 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 ايكال شنو؟ هانتوما هادي ام ام نشدها نحطها هنايا، نشد هادي ندير لها ازاحه، ندير لها ترانسلاسيون. ها هي هادي، ها هي هادي، نهزها. ايماجينو هزيتها حطيتها هنا، شنو غتعطيك؟ راه هي زد سويفون كا، و ام ام راه هي زد سويفون كا. سيتادير ان الفيكتور بوزيسيون في لي كوردوني كارتيزيان راه هي اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد كا. نتمنى يكون هادشي واضح. دونك هذا هو الفيكتور بوزيسيون في لي كوردوني كارتيزيان، متجهات الموضع في الاحداثيات الديكارتيه. ندوزو دابا فيكتور فيتيس بوتي دو، فيكتور فيتيس. يلا شنو هو فيكتور فيتيس؟ كانوا كيعطيوكم عندي فيكتور بوزيسيون، شنو هو فيكتور فيتيس؟ الفيكتور فيتيس هو لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون. راكم شفتوا هادشي، في ديال هاد البوان ام هادي ديال هاد البوان ام، يعني بغيت نحسب لا فيتيس ديالها، في ديال هاد البوان ام بالنسبه لهاد الغوبير ار، هاد ام في دو ام بارابور ار، هادي اللي غندور عليها بالاحمر ضروري تكتبوها. طيح مع شي استاذ معقرب شويه تكتب ليه هادي، تكتب غير في بلا ام بارابور ار والله تيحسب لك زيرو، حيتاش ملي غندخلو للشونجمون دو ريفيرونسيال خاصك تولي تقول لي هاد الفيكتور بالنسبه لاش من غوبير، اش من ريفيرونسيال نتايا هاد الفيكتور هذا ولا هاد البوان ام بغا دير ليها لا ديريفي بالنسبه لاش من ريفيرونسيال وبيان بالنسبه لاش من غوبير. دونك عرف لي الغوبير كدير في دو ام بارابور ار، حيت ملي غندخلو ملي غنديرو الشونجمون دو ريفيرونسيال ما غنبغيش نخدم بغوبير واحد،
ونخدم بدو غوبير 3 غوبير، يقدر في ليكزام يحط لك حتى 4 غوبير، وانا خاصني نعرف اش من غوبير كندير فيه لا ديريفي. دونك في دو ان بارابور ا ار ايغال هي لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون دي او ام سور دي تي بارابور ا ار، اللي هي شحال؟ يلا هي لا ديريفي ديال هادشي. دونك هي دي سور دي تي ديال اكس اي بلس y جي بلس زد كا. شحال لا ديريفي ديال هادي؟ دونك هنا شنو كتلاحظ؟ عندي يو فوا في، يو فوا في، لا ديريفي ديال يو فوا في هي يو بريم في في بلس يو في في بريم. لا ميم شوز بالنسبه لهادي، لا ميم شوز بالنسبه لهادي. يعني هادي شنو غتولي تساوي ليا؟ هي اكس بوان اي، حيت اكس بوان هي دي اكس سور دي تي. انا درتها اكس بوان، راه اكس بوان و ايكغيك بوان و زد بوان راه هما دي سور دي تي ديال هذيك اللي اشتقيت. اكس بوان هي دي اكس سور دي تي سويفون اي بلس اكس دي اي سور دي تي بارابور ا ار بلس y بوان جي بلس y دي جي سور دي تي بارابور ا ار plus z point k plus z dk sur dt par rapport à r. مفهوم؟ dE sur dt par rapport à r ولا لا ديريفي ديال اي، لا ديريفي ديال الفيكتور اللي هي هادي وهادي وهادي كتكون كتساوي زيرو. انا غنديرها لكم هنايا. ها هي الاخوان ان بي نوتي بيان، انا غنكتبها هنا اي اي جي والكا راهم فيكس دون ار، سيتادير راهم فيكس ما كيتحركوش، نو ديبون با دو طون، ما عندهمش نو ديبون با دو طون اي و جي والكا. مفهوم؟ اي و جي والكا ما كيتعلقوش كاع بالزمن، راهم فيكس، راهم دي كونستانت. دونك لا ديريفي ديالهم شحال غتكون كتساوي؟ زيرو. عقلوا على هاد ان بي اي و جي والكا راهم فيكس، سيتادير ان هاد لا ديريفي هادي غتمشي ليا للزيرو، وهادي غتمشي للزيرو، وهادي غتمشي للزيرو. فينالمون شنو غتبقى عندي في دو ان بارابور ا ار راه هي اكس بوان اي بلس y بوان جي بلس زد بوان كا. هذه هي الفيكتور فيتيس. سا مارش. ندوزو دابا الفيكتور اكسيليراسيون. فيكتور اكسيليراسيون متجهات التسارع. هنايا راه الاي و الجي و الكا اي فيكس، نسيت واحد الاي، اي فيكس اي فيكس دون R petit 3 vecteur accélération. يلا فيكتور اكسيليراسيون. شنو هو الفيكتور اكسيليراسيون؟ في الباك كنتو كترمزوا ليه ب دابا غتولوا تقريبا تخدموه بحال هكا. كاين اللي كيرمز ليه هكا، كاين اللي كيرمز ليه بحال هكا، وكاين اللي كيرمز ليه بالا. المهم راه هادي بحال هادي بحال هادي، راه هادو غير دينوطاسيون تحطوا، راه بحال هادي بحال هادي بحال هادي. انا غنخدم بهادي صافي. يلا غاما دو ام بارابور ا ار شحال؟ لاكسيليراسيون هي لا ديريفي ديال الفيتيس، وهي الدوزيام ديريفي ديال الفيكتور بوزيسيون، سيتادير انها هي دي في دو ام بارابور ا ار سور دي تي لو تو بارابور ا ار اللي هي شحال؟ هي دي au carré au m sur dt au carré par rapport à r. هي لا ديريفي ديال هادي، ولا ديريفي ديال هادي غتولي عندك لا ديريفي ديال اكس بوان، الديريفي الثانيه غتولي اكس دو بوان، دونك غتولي اكس دو بوان اي بلس y دو بوان جي بلس زد دو بوان. هادي راه ساهله ديروها لراسكم. اكس دو بوان اي بلس y دو بوان جي بلس زد دو بوان
ك. دونك هادو هما الفيكتور اكسيليراسيون في لي كوردوني كارتيزيان. نتمنى يكون هادشي واضح. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها ليا في الكومونتير. كلشي مفهوم ياك؟ ما كاينش حتى شي كومونتير، كلشي مفهوم. يلا سالينا شفنا الكوردوني كارتيزيان فيكتور فيتيس فيكتور اكسيليراسيون وفيكتور بوزيسيون. ندوزو دابا غرون دو ثانيا كبيره. غرون دو كوردوني سيلندريك. كوردوني سيلندريك. دونك بالنسبه لهاد لي كوردوني سيلندريك، بالنسبه لي كوردوني سيلندريك الشباب هما واحد لي كوردوني اللي عندهم واحد لي كوردوني عندهم واحد الروبير فيه لي كوردوني ماشي اكس ايغريك زد. عندهم غو وعندهم في وعندهم زد. في راه تقدروا تلقاوها تيتا، تقدروا تلقاوها الفا، تقدروا تلقاوها بيتا. غنعاود نقول لكم راهم غير دي نوطاسيون هادو دي سامبول. حيت هنا نقدر نكتب لك تيتا، انا ندير لك تيتا بحال بحال، ندير لك الفا بحال بحال، صافي راهم بحال بحال. دونك حنا غنخدمو فيه. عندهم واحد لاباز شنو هي؟ عندي غو غتكون اورو او في و زد. زعما غديرو هنا زد ماجيسكول باش ما تخلطش لكم مع هادي. دونك الزد راه اون كومون ما بينها وما بين لي كوردوني كارتيزيان. واحد الحاجه ما طرقتش ليها قبيله بالنسبه لهاد اي وجي وكا، راه تقدروا تلقاو او اكس ولا اي اكس ولا اي زد. صافي تقدروا هنايا بلاصه الاي وجي وكا يكتبوا لكم بحال هكا، يكتب لك او اكس وهنا يكتب لك او ايغريك وهنا يكتب لك او زد. بحال بحال. ولا يكتب او اكس، حنا خدمناها بالاي وجي، يكتب او اكس او ايغريك او زد. بحال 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 او اكس او ايغريك او زد، بحال او اكس او ايغريك او زد، بحال الاي وجي والكا، ما كاينش مشكل. دونك هاد لي كوردوني سيلندريك كيكونوا وسط واحد السيلندر. صافي لي كوردوني سيلندريك هما هاد. ندير إكغيك، هذا اللي طالع زد، وهذا الإكس. دونك هنا كاينه الإي، هنا كاينه الكا، وهنا كاينه الجي. دونك هنا باردون هنا كاينه الجي، وهنا كاينه الإي، وهنا كاينه الكا. مفهوم؟ هادو هما لي كوردوني سيلندريك، هادو هما لي كوردوني سيلندريك. المهم كاين شي بروبليم ممكن في الكومونتير. السطر الثاني من لا فيكتور فيتيس بالنسبه للامونيكس طالبي. السطر الثاني من لا فيكتور فيتيس هو هذا قلنا اكس بوان اي بلس اكس دي اي سور دي تي. علاش هادو مشاو للزيرو؟ وقال لي ما فهمتيش حيتاش الاي راها فيكس، الاي فيكس راها كونستانت. بالنسبه للدراري اللي سولني ما فهمش السطر الثاني، هادو غيمشيو للزيرو. واش فهمت ولا لا؟ حيت هنايا انا غندير لا ديريفي دي سور دي تي، لا ديريفي ديال او فوا في. هنا راه عندي دو فونكسيون. شنو كنتو كديروا؟ او فوا في بريم هي او بريم في في بلس او في في بريم. فبحال هكاك هنايا راه اكس هي او والاي هي في، عاوتاني هنا الايكغيك هي او والجي هي في. درنا لا ديريفي، كنتمنى يكون هادشي واضح. درنا لا ديريفي شنو قلنا؟ هي اكس بوان اي بلس اكس دي اي سور دي تي. كنشق الاولى ونخلي الثانيه، ونخلي الاولى ونشق الثانيه. علاش هادي مشات للزيرو؟ حيت الاي والجي وكا ما كيتحركوش، راهم فيكس. فهمتوا؟ راهم كونستانت. لا ديريفي ديال كونستانت في المات شنو هي؟ راه هي زيرو. لا ديريفي ديال كونستانت راه هي زيرو. المهم نتمنى يكون هادشي واضح. اجيو معايا دابا.
هادو هما لي كوردوني سيلندريك. فاهمين؟ هادو هما لي كوردوني سيلندريك. تخيلوا معايا دابا عندي واحد البوان ام هنايا، هاي عندي هنا واحد البوان ام. اش قلنا كنديرو لها البروجيكسيون. عقلوا بروجيكسيون ها هي، غنجيبها هنا ام صغيره، هادي غندير ليها البروجيكسيون شنو غتعطيني بوتي يكغيك، وغندير بروجيكسيون هنا. هاد الام نطلعوها شويه الفوق، نتمنى يكون هادشي واضح. غتعطيني بوتي اكس، مفهوم؟ وهنا شنو غادا تعطيني؟ بوتي زد. فاش كتلاحظوا هذا السيلندر، شنو هو السيلندر؟ السيلندر هو الاسطوانه بحال هكا. تخيلوا معايا هاد الورقه هادي، ها هي هاد الورقه، هاي هاد الورقه هادي راه السيلندر دابا، هذا هو السيلندر. تخيلوا معايا هاد السيلندر هذا وسطو غوبير، مفهوم؟ وهادي اللي راسم لكم، هاد الدوارات هادو اللي راسم لكم هنا هما هاد لي سيركل هادو، هما هاد لي سيركل. اما انا نطراسيهم لكم بهاد الفوتر، هما هاد لي سيركل، هما هادو وهما هادو. دونك من هنا لهنا كنسميوه غو. المهم غنديرو بلون ماشي ازرق باش يبان. من هنا لهنا كنسميوها غو. هاد غو راه هو الغايون ديال هاد السيركل هادي. غو راه هو الغايون ديال هاد السيركل هادي، مفهوم؟ هذا هو غو. غو غادا مع واحد الفيكتور او، حيت انا شنو قلت لكم؟ هادو هما لي كوردوني وهادو هما لي فيكتور ديالهم. دونك غو غادا مع واحد الفيكتور او. واضح؟ ما بين الاي والغو عندي واحد لونغل سميتها في، هاي فهما الاخوان. الغو عرفناها لاصقه فيها اوغو، الفي اش غتكون لاصق فيها او في، وفي هي هاد واحد لونغل باش كندور، هي هاد لونغل باش كندور. دونك في راه كدايره بحال هكا. بالنسبه لهاد السيستيم دو كوردوني راه غنحطو لكم في واحد الفيديو اون 3 دي غادي يبان لكم اكثر. حاولوا غير تفهموا هادشي اللي كندير دابا. دونك هنا غادا تكون او في، واضح؟ واللي طالعه راه هي الزد راه هي طالعه. دونك هنا اللي طالعه راه غتكون هي او زد اولا كا. او زد راه هي الكا، واضح؟ ها هي لا باز اللي خدام فيها هي اورو او في او زد. نحط هاد الورقه اللي عطيتكم بها اكزومبل. فهما الاخوان كنتمنى يكون هادشي واضح، بحيث ان هاد لا باز اورو او في او زد، هاد لا باز هادي راها باز ديريكت. راه عرفنا شنو هي باز ديريكت، سيتادير منين كنحسب انا اورو فيكتوريال او في راه هي او زد، او زد فيكتوريال اورو راه هي او في، وغادا او في فيكتوريال او زد راه هي اورو. مفهوم شباب؟ نتمنى يكون هادشي واضح. لي كوردوني سيلندريك هما واحد لي كوردوني غو في زد. غو لاصقه فيها اورو، في لاصقه فيها او في، والزد لاصقه فيها او زد، بحيث ان هاد الغو هادي الغايون كيفاري من 0 بلس لانفيني، حيت هاد الغايون ديال السيلندر كيفاري ليا من 0 بلس لانفيني. تقدر هاد البوان ام هادي تجي لك هنا، فهمتوا ولا لا؟ دونك ال غيكبر، تقدر ديك البوان ماتيريال ام تكون في المغرب تحرك تمشي لك حتى للشينا. دونك هذاك الغو راه كيفاري من 0 بلس لانفيني. في لونغل في هاد لونغل هذا اللي هو في، ها هو كيفاري ليا من 0 ل 2 بي. لونغل في كيفاري من 0 ل 2 بي، واضح؟ في كيفاري ليا من 0 ل 2 بي. دونك هاد في هذا كيدور كيفاري من 0 ل 2 بي، واضح؟ نتمنى يكون هادشي واضح. والزيد حتى هي راه من 0 بلس لانفيني، الزيد حتى هي راه تقدر تطلع حتى للفوق بوان ان. سا مارش. نكملو دابا. فهمنا لي كوردوني سيلندريك، ندوزو دابا للفيكتور فيتاس في لي كوردوني سيلندريك. Petit 1, vecteur
vitesse ولا بوزيسيون باردون عفوا فيكتور بوزيسيون يلا نفس الحاجه او ام غنديرو شال عاوتاني هي او ام بلس ام ام ايكال او ام بلس ام ام افيك نديرها هنا هاي يلا افيك شحال هي او ام فيكتور حداو معاها راني قلت لكم فرقوا لي ما بين او ام فيكتور و او ام ديستانس او ام فيكتور هي هاد لا ديستانس هادي اش تقولوا لي استاذ علاش ما نديروش حنايا البروجيكسيون على الاكس وعلى الايكغيك وعلى الاكس بحال كيف ما درنا في لي كوردوني كارتيزيان لا انت دابا راه عندك هاد لا ديستانس عارفها انت شحال كتساوي راه هي غو هي الغايو ديال داك السيركل التحتاني ديال السيلندر مفهوم دونك او ام راه هي غو اورو و ام ام ها هي ام ام هي زد كا نشدها لي نحطها هنايا هي زد سويفون كا الوغ او ام شحال غتولي او ام ايكال غو اورو بلس زد كا هذه هي الفيكتور بوزيسيون هذه هي الفيكتور بوزيسيون دوزيامون فيكتور فيتيس petit 2 vecteur vitesse bien sûr dans les coordonnées cylindriques كنتمنى يكون هادشي واضح كلشي واضح ما كاينش كومونتير شي واحد ما فهمش شي حاجه كلشي فهم غادي مزيان يلا شنو كنعرف ان في ما قلت لكم ما ديروش ليه في حرفيه ديما ام بارابور ا يعني لا فيتيس ديال هاد البوان ماتيريال ام بالنسبه لهاد الغوبير ار هذا هو الغوبير ار ها هو انا ندير لكم ار هنا هذا هو الغوبير صافي لا فيتيس ديال هاد البوان ماتيريال بالنسبه لهاد الغوبير شنو كتساوي هي دي او ام سور دي تي بارابور ار هي لا ديريفي ديال هاد العجب هي دي سور دي تي ديال من ديال غو اورو بلس زد كا يلا نفس الحاجه عاوتاني عندي او فوا في ولينا عارفين شحال لا ديريفي ديال غو هي غو بوان حيت غندير دي غو سور دي تي راه هي غو بوان صافي انا غنديرها لكم هنا باش ما تدوخكمش راه دي ديال واحد الفونكسيون دي دو اف سور دي تي راه هي اف بوان هاي عقلوا عليها دونك دي غو سور دي تي راه هي غو بوان شكون عندي غو بوان اورو بلس غو دي اورو سور دي تي par rapport à R plus Z point K plus Z dk sur dt par rapport à R. مفهوم dk sur dt قلنا الكا فيكس دونك غتمشي للزيرو ماشي مشكل الكا غتمشي للزيرو ولكن الاورو واش لا ديريفي ديالها بارابور تي غتكون كتساوي زيرو جاوبوني في لي كومونتير يلا واش ما تبداوش تشيروا ماشي تبداو تقمروا واش لا ديريفي ديال اورو غتكون كتساوي زيرو الا كانت كتساوي زيرو قولوا لي علاش والا ما كانتش كتساوي زيرو قولوا لي علاش يلا سيرفيو بما مسحش هذاك الطابلو اللي ليه شوف لي كومونتير شنو غيقولوا قال لك لا حيت ماشي فيكس فوالا حيت ماشي فيكس اكزاكتو حيت ماشي فيكس كيقول لك خلي الفيديو في بيان سور غيبقى الفيديو غيبقى الاخوان غنخلي لكم الفيديو غتلقى حتى في لاشين غنحطو في لاشين الزاري اكاديمي وتا لي موديل الاخرين صافي حيت غنبداو دابا نخدمو غير بدي لايف انا قررت ندير لي لايف حيت كنت باغي نصور دي فيديو بوحدهم ونحطهم في لاشين عاد ندير لايف ولكن ما كاينش الوقت قلت ندير لايف مثلا لي سيستيم دو كوردوني كل شابيتر غندير فيها دو لايف هاد الشابيتر غندير فيها لايف
غنشرح فيها الكور، ولايف ديال الغدا ولا بعد الغدا ان شاء الله غنشرحوا فيها لي زيكزامان، نخدموا شي اكزام، ولا نتوما كاع الا كان عندكم دي زيكزامان تفاهموا على اكزام وحطوه في الجروب، حطوه في قسمك. هذاك الجروب هو اللي كيجيني باقي جروب ديال القرايه، جروب قسمي. هذاك الجروب زوين وفيه ناس باغا تقرا وكتلقى التفاعل، دونك حطوه فيه ونخدموه ان شاء الله. صافي. الوغ ام بي ها هي لا ديريفي، هانتوما دي ديال اورو سور دي تي بارابور ا ار راه ما كتساوي الزيرو، راه ديفيرون زيرو، و دي ديال او في سور دي تي بارابور ا ار حتى هي ديفيرون زيرو. علاش؟ حيتاش الاورو الاو في راهم الي موبيل، راهم واحد الفيكتور موبيل اي موبيل اي موبيل. دونك موبيل و بيان ديناميك، تقدروا تتعلموا ديناميك. ديناميك راه هي شي حاجه كتحرك، راهم موبيل كيتحركوا بالنسبه ل حيت هاد البوان ام هادي هانتوما ايماجينيو شنو درنا هادي هي او في، ها هي هادي او زد، زد راها فيكس، ولكن الاورو والاو في راهم كيتحركوا. ها هي عنده دايرين بحال هكا، هادو هاد لي فيكتور راهم بيربونديكولار، هادو هاد لي فيكتور راهم كيتحركوا مع البوان ماتيريال. علاش؟ حيت لاصقين فيها كيتحركوا معاها. اما زد راها فيكس، فاهمين؟ دونك هادي كتبوها دابا. شحال غتساوي ليا هاد دي اورو سور دي تي؟ دي اورو سور دي تي يلاه كنكونبيا دي. كيفاش غنحسب هاد دي اورو سور دي تي بارابور ا ار؟ شحال غتساوي؟ شوفوا معايا شنو كندير. كنجيو كنقطعوا هاد الطرف هذا، كنقطعوا هاد لو بلون هذا اللي فيه الاي والجي، هاد الطريف هذا اللي هنا نقطعوا بالمقص. فين غنرسمو هنا، هاو لا عندي اي وهنا عندي جي. اللي ما فهمهاش هاي انتم، هذا هو الجي ياك، وهذا هو الاي. الجي هو اللي بالاحمر والاي هو اللي بالزرق. شوفوا شنو غندير، ها هو مفهوم؟ هانتوما هاو هذا شنو هو الجي وهذا هو الاي. هاو نقدر ندير لي بحال هكا، المهم دير لي بحال هكا شتيش هاد الطرف هذا قطعته. يلا ما بين الاي والجي شنو عندي اورو، حيت اصلا انا باغي دي اورو سور دي تي. دونك باش نحسب دي اورو سور دي تي خاصني بعدا قبل نجبد اورو شحال كتساوي، نعرف اورو شحال كتساوي. مفهوم الشباب؟ يلا قلنا ما بين الاي والجي شنو عندي اورو. واضح؟ ما بين الاي و اورو، ها الاي ها اورو، شنو عندي لونغل في هاهي، وهاد اورو هادي ما كتلاحظوش انها راه متعامده مع الاو في؟ واش مفهوم؟ الاورو ها هما هانتوما، ها الاورو وها الاو في. اورو هاي دايره بحال هكا، الا درت ترونسلاسيون غنلقاهم دايرين بحال هكا. دونك الا جيت لصقت ها كيفاش غنلقاهم. هنا كاينه الاو في، هاي هنا كاينه الاو في. اورو باردون او في اورو كيفاش دايرين بيربونديكولار. الا كانت هادي في حتى هادي غادي تكون في. علاش؟ ها نتوما ايماجينيو معايا، تخيلوا معايا اورو في الاول كانت هنا ياك، الزاويه باش غندور الاحمر راه هي باش غيدور الخضر. شوف فاش غندور يدي، لاحظتوا ولا لا؟ ها نتوما باش غنديرها لكم هنا بواحد لا ميثود باش تفهموها اكثر. ها نتوما هو كان هنا وهذا كان هنا ياك. شوفوا معايا انا غندور، هاي الزاويه باش دار هذا والزاويه باش دار هذا،
واش هاد الزاويه ماشي هي هاد الزاويه؟ راه هاد الزاويه مثلا هادي في راه هي هاد في هادي رانا في الزاويه. الا دار هنا مثلا ضرب 30 درجه راه حتى هادي غتكون 30 درجه حيت كيدورو قد فهمتوا ولا لا؟ ها انتم طق راه نفسها واضح. نتمنى يكون هادشي واضح. يلا اجيو معايا. دابا بغيت اورو يعني نشد اورو غندير لها اسقاط هنا. غنعطيكم واحد لا ميثود غتوليو ديريكتومون ديروا الاسقاط. ما غاش نبقى لا دير الاسقاط حسب المحاذي على الوتر المقابل على ما عرفت شنو. ميثود سهله وافيكاس. هاد الزاويه هادي في واش ملي غندير الاسقاط هنا طايحه عند الاي ولا عند الجي؟ يلا جاوبوني في الكومونتير. هاد لونغل في هادي عند من طايحه؟ نساو هادشي اللي هنايا. حنا دابا بغينا نديرو الاسقاط ديال اورو. لونغل في عند من طايحه. شوفي لي شنو قالوا في عند من طايحه. يلا جاوبوني. لونغل في عند من طايحه واش طايحه عند الاي ولا عند الجي؟ راه باينه عند الاي. هاكاك طايحه عند الاي. فيما هذيك الحاجه اللي كتكون طايحه عندها لونغل كنعطيوها الكوسينوس. ديما الحاجه اللي طايحه عندها الزاويه كنعطيها الكوسينوس. دونك اورو غادا تكون هي كوسينوس الفا اي. وهنا هذا ما طايحاش عنده الزاويه دونك بلس سينوس الفا جي. شوفي لي الكومونتير واش فهمتوا هادي اخوان. واش فهمتوا هادي؟ راه قلت لكم اللي طايحه عنده الزاويه عطاوه الكوسينوس. لا ما نبقاو نديرو الاسقاط ونحسبوا الكوس. قالوا لك اي دونك مزيان. حتى واحد ما جاوبها. نو ماشي على فين طاحت الزاويه. واش فاهموا هاد البروجيكسيون علاش انا درت بلوس؟ حيت هادي راه غادا معاها في الميم سونس. ملي غنجي ندير الاسقاط ديال او في على الاي ما غنلقاش هنا موا ما غنلقاش بلوس غنلقى موا. يلا الشباب فهمتوا هادي؟ اللي فهمها يدير ليا الاسقاط تابع تاع او في. يلا ديروا لي الاسقاط ديال او في. درنا اورو انا نديرها بالخضر باش ما نتخرمزوش. هادي اورو. واحد لو قال لك مفهوم وواحد قال لك نو. واحد البنت قالت لك وي. الناس اللي ما فهموش شنو قلت لك؟ واحد الدري قال لك سوا مفهوم. اللي ما فهمش يدوز عند اللي ما فهمش كاع هادشي اللي غنقول يدوز عند البريفون نخدمها مع راسو ماشي مشكل. يلا عندي هاد لونغل هادي في قلنا الزاويه عند من طايحه. طايحه عند الاي. طايحه عند الاي الزاويه دونك الكوسينوس غنعطيه للاي صا مارش. دونك فاش غندير البروجيكسيون ديال اورو راه غتعطيني كوسينوس الفا اي. علاش الاي اللي لصقنا فيها الكوس حيت طايح عندها الزاويه طايحه عندها. وعلاش جي لصقنا فيها السينوس حيت ما طايحاش عندها الزاويه. يلا عطوني لا بروجيكسيون ديال اوفي. سربيو راه خاصني نكمل معاكم اليوم. يلا اوفي يلا سربيو دقيقه عطوني فيها البروجيكسيون. دونك هي هذيك تبارك الله عليكم. شنو هي؟ غندير لها البروجيكسيون هنا. الا كانت هذه اي دونك هذه هي الزيرو نورمالمون. هنا كاين الزيرو هنا غتكون عندي موائي. هذه راه موائي داكشي ملي جاتنا ديك الموا. دونك غنديرو البروجيكسيون هنا وهنا. دابا الزاويه عند من طايحه عند جي ساماج. طايحه عند جي الزاويه. دونك اش تكون عندي؟ هي ناقص سينوس الفا اي. علاش درنا الناقص؟ حيت درت هادي راه طايحه عند الموائي. فاش غندير الاسقاط غنلقى هنا موائي زائد كوسينوس في جي. مفهوم؟ هاهو اجيو معايا دابا نحسبوا لا ديريفي ديال اورو. يلا ندير اورو سور دي تي. par rapport à R égale
شحال لا ديريفي ديال هادشي هذا؟ يلا هي دي سور دي تي ديال كوسينوس في اي بلس سينوس في جي. عطاونا لا ديريفي بحال هادي، عطاونا لا ديريفي ديال هادي. يلا عطاوني لا ديريفي ديال هادي، سربيو شحال لا ديريفي ديال الكوس، ولكن حداو معاها راه كنديريفي باغابوغ لو طون ماشي باغابوغ في. مفهوم؟ يلا شوفي لي واش جاوبوا صحيح. يلا سربيو الشباب، سربيونا باش نحاول نكملوا اليوم هاد الشابيت هذا. دونك صح هنا يلا غابيل على لي ديريفي ديال لي فونكسيون تريغونوميتري. ها انا غنديرها هنا، ها هي الغابيل. شحال دي سور دي تي ديال كوس مثلا ديال كوسينوس في، يلا ديال كوس في بارابور ا ان، وشحال دي سور دي في ديال دي في ديال كوسينوس في. عطاوني هادي شحال كتساوي، عطاوني هادي شحال كتساوي. دي سور دي تي ديال كوسينوس في كناخد هاد الفونكسيون هادي حيت فيه راها فونكسيون دو تي، راه فيه راها متغيره بالنسبه للزمن. دونك كناخد هاد لا فونكسيون هادي كندير ليها لا ديريفي هي في بوان. وشحال لا ديريفي ديال الكوس؟ الا رسمنا الدائره انا غنرسمها لكم هنا، ها هي هنا. شنو عندي؟ هنا عندي السينوس، وهنا موان السينوس، هنا كوسينوس، وهنا موان كوسينوس. لا ديريفي غنديرها بالخضر. لا ديريفي ديال السين هي الكوس، لا ديريفي ديال الكوس هي موان السين، لا ديريفي ديال موان السين هي موان الكوس، لا ديريفي ديال موان الكوس هي السين. حمزة قال لك موان سينوس الفا مفهوم؟ بلس كوس الفا جي. غلط، هذيك بالنسبه لتي. المهم انا غنشرح. لا ديريفي كنمشي في هذا لو سونس هذا، واضح؟ في لو سونس، في الميم سونس دي زيغوي دون مونطر، في نفس عقارب الساعه. البريميتيف الدوال الاصليه كنمشي في هذا لو سونس. اللي بالحمر راه بريميتيف يعني داله اصليه. ملي كنبغي نحسب بها الانتيغرال بريميتيف. الناس ديال لي فيستر عندكم كتقراو الاناليز 2 كتقراو في الاس ان، راه غتخدموا بسميتو بالبريميتيف، راه غتكونوا شفتوهم. اما الناس ديال لافاك راكم كتقراوهم حتى الاس 2. بالنسبه للاس ام بي والاس ام سي، الاس ام او الاس ام اي كيقراوهم حتى هما في الاس ان. يلا وهذه ديريفي، هذه راها ديريفي صافي. دونك هي قلنا في بوان شحال لا ديريفي ديال الكوس، ها هي الكوس. لا ديريفي هي اللي بالخضر، نتبع اللي بالخضر شنو غتعطيني؟ موان السين. دونك موان في بوان سينوس في. هادي علاش؟ حيت ديريفيتي بارابور لو طون. راه فرق ملي كتكون ديريفيتي بارابور لو طون وملي كنديريفي بارابور في. ملي غندير دي كوسينوس في سور دي في راه هي موان سينوس في. واضح؟ هاد الغابير راه مهمه. لا ميم شوز بوغ لا ديريفي ديال السينوس. واضح الشباب؟ راه دي كوس في سور دي تي راه ماشي هي موان سينوس في، راه هي في موان في بوان سينوس في. علاش؟ حيت هاد الفي راها فاريابل بالنسبه للفي، راها كتغير. يعني الاشتقاق ديالها راه عنده واحد لا فالور، ما كيكونش زيرو. واضح؟ نتمنى يكون هادشي واضح وهادشي واضح.
دونك اجي نكملو هنايا، غنمسح هاد الغابيل هادي، وقفوا غادي نمسح حيت غادي نكمل الكتبه هنا باش ما تخرمزوش. انا غنمسحها. يلا الشباب، دونك شحال غتعطيني هادي؟ قلنا هي موان في بوان سينوس في فوا اي. شحال لا ديريفي ديال السينوس؟ هي الكوسينوس. دونك بلوس في بوان كوسينوس في فوا جي. من بعد كنعمل في بوان. واضح؟ نشد هاد في بوان نعمل بها. علاش؟ حيت راه نفاكتوريزي بها، حيت عامل مشترك. انا عندي في بوان، عندي في بوان، دونك هادي نعمل بها. تتولي عندي في بوان فاكتور موان سينوس الفا اي بلوس كوسينوس الفا جي. هذه هي دي اورو سور دي تي بارابور ا ار. لاحظوا معايا الشباب، هاد العيبه اللي مضروبه في بوان واش ماشي هي او في؟ هي او في. سا مارش. يعني في الاخر غادي نلقى ان دي اورو سور دي تي راه هي في بوان او في. اذا نجي نشد هذه نعوضها بفي بوان او في. واضح؟ هذه نعوضها بفي بوان او في. ها هي حسبنا. غنعاود من الاول. في هي دي او ام سور دي تي اللي هي دي سور دي تي ديال غو اورو بلوس زد فوا كا. هاكاك هذه عندي هي او فوا في. درنا هي غو بوان فوا اورو بلوس غو دي اورو سور دي تي. حتى هذه او فوا في هي زد بوان كا بلوس زد دي كا سور دي تي. كا سور تي غتمشي للزيرو. علاش؟ حيت راها فيكس. واضح؟ حيتاش راها فيكس. دي كا سور دي تي فيكس غتمشي ليا للزيرو. مفهوم؟ دونك من بعد شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نقلب على دي اورو سور دي تي. ملي كنقلب على دي اورو سور دي تي اشنو خاصني ندير؟ خاصني نمشي نقلب على اورو بعدا شحال كتساوي، عاد باش نشوف الشقاق ديالها. باش نجبد اورو كنمشي هذاك اللي كتراسم لكم هنا الغوبير اللي كان عندي. اشنو كنقطع لا باز الاي مع الجي. مفهوم؟ كنجي كنحطها. اشنو كنلقى هنا عندي الجي، هنا عندي الاي، هنا كاينه اورو، هنا كاينه لونغل في. مفهوم؟ هنا كاينه او في. دونك كندير الاسقاط ديما هذاك الحاجه اللي طايحه عند الزاويه كنعطيها الكوسينوس. من بعد كنجي نعمل، كنشق. ملي كنشق نحضي مع الغابيل اللي كنت عطيتكم هنايا. راه كنشق بالنسبه لو طون، ما كنشقش بالنسبه لفي. دونك كنشق كنعمل كنلقى ان دي اورو سور دي راه هي في بوان في. كنتمنى يكون هذا الشيء واضح. دونك غنجي هنا غادي نمسح هذه. ها هي هذه غادي نمسحها باش غنعوضها ب في بوان او في. دونك وهذه حتى هي غنمسحها. وغتبقى عندي هي هذه لا فيكتور فيتيس في لي كوردوني سيلندريك. دونك هذه هي الفيكتور فيتيس في لي كوردوني سيلندريك. غنمسح هنا وغادي نديرو دابا الفيكتور اكسيليراسيون. فيكتور اكسيليراسيون. Vecteur accélération 3 vecteur accélération. شنو هي الفيكتور اكسيليراسيون؟ يلا ديروها راسكم، ديروها بوحدكم. هي غاما دو ام بارابور ا ار ايغال دي de V de M par rapport à R sur dt, le tout par rapport à R égale dm sur carré bien sûr sur dt au carré par rapport à R اللي هي شحال؟ هي d sur dt ديال من؟ ديال هاد العجب هذا ديال غو بوان اورو plus rho phi point e phi plus z point k.
هادشي بارابور ا ار. يلا الشباب شحال غيساوي ليا لاكسيليراسيون في لي كوردوني كارتيزيان؟ هادي شنو عندي؟ غنعاود ندير لا ديريفي ديال غو، دونك كتولي عندي غو دو بوان فوا اورو بلس غو بوان دي اورو سور دي تي بارابور ا ار. غادي عرفنا شحال كتساوي بلس. شوفوا معايا دابا راه عندي 3 ديال لي فونكسيون مضروبين في بعضياتهم، راه عندي الغو وعندي الفي بوان وعندي او في، واضح؟ دونك هادو كيفاش غندير لهم لا ديريفي؟ غابيل عاوتاني انا غنديرها هنايا غابيل، يا ماشي غابيل هادي نورمالمون هادي اول مره غتشوفوها ما شفتوهاش في الليسي. فاش كتكون عندي واحد لا فونكسيون اف مضروبه في واحد لا فونكسيون جي مضروبه في واحد لا فونكسيون اش لو تو بريم ايكال. شوفوا معايا شنو كندير، كنشق الاولى وكنخلي الثانيين. هذه راه هي اف بريم فوا جي فوا اش بلس كنشق الثانيه ونخلي الاولى والثالثه بلس اف فوا جي بريم فوا اش بلس اف فوا جي فوا اش بريم. مفهوم؟ دونك لا ديريفي ديال 3 فونكسيون مضروبين في بعضياتهم، نشق الاولى ونخلي جوج، نشق الاولى ونخلي الثانيه والثالثه، زائد نشق الثانيه ونخلي الاولى والثالثه، زائد نشق الثالثه ونخلي الاولى والثانيه. لا ميم شوز بوغ مثلا فونكسيون بربعه ديال لا ديريفي ديال 4 فونكسيون، نشق الاولى ونخليها، دونك غادي كل مره نشق وحده وندير لا سوم في الاخر بيناتهم. واضح؟ كتبوها ديال الاخوان. دونك هادي كتبوها، انا غنكمل هنايا. دونك شنو تولي عندي هنايا؟ غنشق غويا الاولى هي غو بوان في بوان او في بلس غو في دو بوان. غندوز دابا للثانيه انا شقيتها حيت لا ديريفي ديال في بوان هي في دو بوان، دونك الشقاق الثاني فوا او في بلس غو في بوان دي او في سور دي تي بارابور ا ار. انا نكمل هنا، غنمسح هادي باش نكمل. نمسح هادي باش نكمل. دونك بلس زد دو بوان كا، ما غنديرش زد بوان دي كا سور دي تي، حيت دي كا سور دي تي راه هي زيرو. الوغ هادي عندي، هادي عارفه انا شحال كتساوي دي اورو سور دي تي، راه هي في بوان او في، دونك هادي غنمسحها. هاي غنمسحها وباش غنعوضها بفي بوان او في. فهم؟ في بوان او في. دابا بقى عندي البلان هنا، خاصني هادي نعرف شحال كتساوي. نفس الحاجه، ها هي راه درنا لها البروجيكسيون. نشق هادي، يلا اون عندنا، يلا شحال هذيك الشقاق ديالها؟ ها هي او في الاخوان، راه درنا لها البروجيكسيون قبيله. يلا قول لي دي او في سور دي تي شحال؟ دي او في سور دي تي بارابور ا ار ايكال. ديروا لي لا ديريفي ديال هادي، لا ديريفي ديال موان سين. يلا راه شفناها هنايا، لا ديريفي ديال موان سين شحال؟ هي موان كوس. دونك هادي شحال غتعطينا؟ هي موان في بوان كوسينوس في اي ولا ديريفي ديال الكوس هي موان سين، موان في بوان سينوس الفا جي. غادي نعمل بموان في بوان صافي. يلا غنعمل بموان في بوان. دونك موان في بوان غتبقى عامل الكوسينوس في باردون ماشي الفا في اي بلس سينوس في جي. وهذه شنو هي؟ الله يرضي عليكم هي اورو. فوالا تبارك الله عليكم، هذه هي اورو. هكاك يعني ان دي او في سور دي تي هي موان في بوان اورو صافي. دي او في سور دي تي هي موان في بوان اورو. دونك غنجي غنشد هذه غادي نمسحها، ها هي. باش غنعوضها هاد موان في بوان، انا غنتضرب غتولي موان في بوان اورو.
هاد الناقص تخرج على برا. ها هي تولي هنايا عندي، هنا غتولي موان. مفهوم؟ نعمل هادي غتعمل اللي فيها او في نعملها، واللي فيها اورو نديرها بوحدها باش يكون داكشي مقاي. واضح؟ غنمسح هادي، يلا كتبوها انا باش نمسحها. اللي ما فهمش شي حاجه يقول يخليها في كومونتير. يلا دونك فينالمون اون تروف اش غادي نتروفيو ان غاما دو ان بارابور ا غنكتب شويه صغير. يلا نبداو باللي فيها اورو هي الاولى. صافي ديروا لي اللي فيها اورو، حداو في لي كالكول لا نكونوا غلطنا في شي سين ولا شي حاجه. صافي حيت هاد لي كالكول عاودوهم وفيريفيوهم وصيفطوا لي. دونك غو بوين، دونك هادشي هو هداك. صافي الوغ هاد الموان جاتني هنا هي هاديك. يلا اش تولي عندي؟ هي غو دو بوين موان غو في بوين. فاش غتضرب انا غندير لكم لي فيكتور بلوان ديفيرون. نضربوها في اورو. اورو كنا درناها بخضر، هاي فوا اورو بلوس اللي فيها اوفي. ها هما نشدو نعملو هنا باوفي، هادي مع هادي نعملوها باوفي. شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي غو بوين في بوين بلوس هادي مع هادي الاخوان. صافي شوف هنا راه عندي غو بوين في بوين بلوس غو بوين في بوين. دونك غتولي عندك دو غو بوين في بوين بلوس غو في دو بوين هي هاديك. دونك فاش غادي تضرب هادي غنديرها بالاحمر في اوفي. اوفي بلوس اشنو؟ زد بوين كا بلوس زد دو بوين باردون فوا كا. هذه هي الفيكتور اكسيليراسيون. دونك فيريفيو هادشي فيريفيو هادشي. انا في الاخر غنخلي لكم واحد الريزومي، سا مارش. نتمنى يكون هادشي واضح. يلا ها هي طن في بوين غو. دونك هنا غتولي جوج، هادي غو في دو بوين هادي مع اورو هي هاديك. دابا غندوزو لي كوردوني بولير. غنمسح هنا. التصوير باقي غادي مزيان ياك الشباب؟ الحمد لله كنسيتي ما رفعتيش بالقص وكار. الى السكر راه الديكاري ديال او ام نتوما تخدموا بهادي. هاد الكاري هادي كيدويو على هاد الكاري ديال او ام. الديكاري راه ديال او ام الشباب. انا درتها لكم راه تلقاوها في الامتحان حيت الشقاق الثاني ديال متجهات المواضيع. اشنو بغيتي نديرو هنا او كاري؟ لا ما يمكنش. هادي راه في، هادي راه هي في. ها هي كنديرو لا ديريفي ديال هادي حيت لاكسيليراسيون هي لا ديريفي ديال الفيتيس بارابور لو طون. كنشد هادي كندير لها لا ديريفي. راه ما كاين لا كاري لا والو. ركزوا الاخوان الله يرضي عليكم على ليكزام راه ما بقى ليه والو. حنا قلت لك هكا كنخرج الفيديو باش تروح في اليوتيوب، فهمتي؟ داكشي قلت لك خلي سينماتي هذيك الاخر. دونك غران 3 جو بونس غران 3 ياك درنا لي كوردوني كارتيزيان. غران 3 لي كوردوني بولير. كوردوني بولير. بالنسبه لي كوردوني بولير هما واحد لي كوردوني الغوبير ديالهم هما غو في اولا غو تيتا. بحال تقدر هنا تلقى تيتا، تقدر تلقى اللي بغيتي، تقدر هنا تلقى تيتا. واضح؟ انا كنخدم بفي، انا كيعجبني ندير فيه. نتوما ديروا اللي بغيتو ولا البروف ديالكم شوفوا داكشي اللي بغا. دونك كتكون لي في واحد لا باز اورو
اوفي. واضح. لي كوردوني بولير الاخوان راه هما لي كوردوني سيلندريك، غير كنجي فيما تبان ليا الزد نحيدها ازد كونستانت صافي. لي كوردوني بولير راه هما لي كوردوني سيلندريك. لي كوردوني بولير سو سون دي كوردوني سيلندريك ازد كونستانت. دونك فيما تبان ليا زد نحيدها. مفاهمين؟ في الفيكتور بوزيسيون نحيد زد، في الفيكتور فيتيس نحيد زد وزد بوان وزد دو وزد بوان، و الفيكتور اكسيلراسيون نحيد زد دو بوان. دونك في الفيكتور فيتيس ها هي غنديرها ديريكتومون فيكتور فيتيس هي او ام ايكال رو اورو صافي. فيكتور باردون فيكتور بوزيسيون دخلت انا فيكتور بوزيسيون ماشي فيتيس، فيكتور بوزيسيون خطأ إملائي هي او ام ايكال اورو. بالنسبة للفيكتور فيتيس، فيكتور فيتيس شنو هي الفيكتور فيتيس؟ قلت لكم فيما تبان لكم زيد تحيدوها. فين هي الفيكتور فيتيس؟ كانت هنا. المهم مسحناها ماشي مشكل. شحال كنا لقيناها في الفيكتور فيتيس في دو ام par rapport à r égale, je pense, rho point euro plus rho phi point e phi. Donc v هادي راها بولير الشباب ماشي سفيريك. بولير راه هي بولير، هنا مكتوبه بولير ماشي سفيريك. بولير هادي قلت لكم بولير راه هي سيلندريك. فيما تبان لكم الزيد مسحوها، فيما تبان لك الزيد والزيد بوان والزيد دو بوان امسح وخلي داكشي اللي قبل. مفهوم؟ ها هي هنا نورمالمون شنو كانت عندي في لي كوردوني سيلندريك؟ كانت غو اورو بلوس زد كا. الزد كنمسحها. اجيو هنا شنو تولي عندي في دو ان بارابور ا ار هي غو بوان اورو بلوس غو في بوان او في بلوس زد بوان كا. كنحيدها حيت كنكون غادا تكون كتساوي زيرو. سا مارش. يلا ندوزو دابا الفيكتور اكسيليراسيون بلوس 3 فيكتور accélération دونك غنحيد زد بوان كو غنخلي هاد العجب هذا. يلا فيكتور accélération gamma de 1 par rapport à r égale rho de point euro. دونك غادي تخليها معمله هي rho de point moins rho في point fois euro plus 2 rho point phi point plus rho phi 2 points fois e phi. Alors هذه هي الفيكتور اكسليراسيون. دونك غران 4 عندنا لي هادو لي كوردوني بولير. يلا غنشوفوا لي كوردوني سفيريك. سا مارش. يلا نعطيكم بوز واحد جوج دقائق طرحوا لي كيسيون اللي عندكم. اي كيسيون عندكم في هذا الشيء طرحوها وانا غنجاوب عليها. يلا الشباب نتمنى يكون هذا الشيء واضح. فهموا هذا الشيء. منين كتكون فاهم وكتمشي تحفظ لي ريزومي جات معاك. اما انت ما فاهمش وكتمشي كيبقاو يلوحوا لكم في لي ريزومي وشد حفظ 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 في الاخر والله كنتي كتحفظ وما فاهم راه طفرتي. نفهم عاد نحفظ لي ريزومي ماشي الريزومي اللي بانت ليا نشدها ندخلها عندي ونبدا نحفظ فيها وانا ما فاهم والو. نفهم نحفظ لي ريزومي، ما كنتش فاهم ما نحفظش لي ريزومي. سا مارش. يلا الشباب جوج دقائق نمسح الطابلو اللي ملي باش ندير لي كوردوني سفيريك. بقاو لينا سفيريك وفريني هما اللي بقاو.
دونك فيريفيو الاخوان، فيريفيو في شي كاري، فيريفيو غير فيريفيو شكون شي كاري، عاودي فيريفيو هادشي. المهم ليسونسيال كو فهمتو، حيت الحساب راه الحساب اي واحد يقدر يديرو. عاودي فيريفيوه صافي، عاودي فيريفيو في لي كوردوني سيلندريك، واللي ما فهمش شي حاجه يصيفط ليا في البريفي سا مارش. يلا الشباب كتبوا هادشي وقولوا لي شنو البروبليم اللي باقي باش نقدر نكمل. نشرب. دونك فيريفيو هادي فين خاصها الكار. En gros 2.€. هي هادي، هاهي الشباب هانتوما راه هادي في بوان فوا في بوان صافي. هنا هاي دونك هنا كاينه او كاري سا مارش. انا خليتها في بوان فوا في بوان، نسيتها هنا. شو عندكم في بوان بالزرق في بوان بالحمر، دونك خاصها كاري سا مارش. هاي ديرو غير نزيدوها كاري. اما هنا راه كاينه شو هاي راه موان غو في بوان فوا في بوان، هادي نسيتها صافي. اما ديروها نتوما. هاي هنا غتكون عندكم تسحبوا الكاري على كلشي، راه الكاري غير على في بوان. المهم مزيان ملي لاحظتوا هاد الملاحظه. ها هي حيت هنا درت موان غو في بوان سا مارش. دونك كتبوها في بوان صافي الشباب. موان غو في بوان هي في بوان كار. تبارك الله عليكم. هي هاديك دونك اون ناغيت لا. عرفتي علاش غنحبسو هنايا باش تعاودوا هادشي ياك. وغدا ان شاء الله غادي نديرو لي كوردوني سفيريك، وغنديرو لي كوردوني دو فريني واضح. غنديرو لي كوردوني سيلندريك، وغنديرو لي كوردوني دو فريني. وغادي نزيدو واحد الحاجه فاش كتكون عندي غادي نشوفو مثلا ليكواسيون دو موفمون واضح. غنزيدو شي حوايج اخرين غدا. دونك اون ناغيت لا. نقولوا ماشي غنحطو في اللي ما فهمش شي حاجه يحطها ليا في كومونتير. وبالنسبه للناس اللي كيصيفطوا لي انفيتاسيون ما بقاش عندي الحق ان اكسبتي، حيت وصلت للنومبر ماكسيمال ديال لي زامي. دونك غير دير ابوني راه غيطلع عندك كلشي صافي. هادي ديال في بوان في راه هي كاينه او كاري. ها هي هنا راه موان غو في بوان او كاري. دونك نتمنى يكون هادشي واضح. غدا ان شاء الله في نفس التوقيت غادي نكملوا هاد الشابيتر هادي، ولا ميم شوز بوغ لي موديل الاخرين. غنحاولوا في هاد لا سومين هادي ناكسيليريو. غنحاول نصور لكم لو ماكسيموم. المهم غنصور لكم الميكانيك دو بوان، وغادي نصور التيرموديناميك، وغادي نصور لاتوميستيك والتيرموشيمي. دونك الماتش في الشك، انا قلت لكم الماتش في الشك اونتر بارونتيز، نقدر نصور ونقدر ما نصوروش. وغادي نقدر نصور الميكانيك دو سوليد بالنسبه للناس ديال التخوازيام اني، و الالكترومagnétisme دون لو في ديال دوزيام اني باردون ماشي ديال التخوازيام اني، و الالكترومagnétisme والميكانيك كوانتيك. ولكن الميكانيك كوانتيك اغلبيه ما كيقراوش على الاس 4. المهم ما غاديش نصورو. كنتمنى يكون هادشي واضح. اللي ما فهمش شي حاجه يقولها. وحداو هادي راها في بوان فوا في بوان، دونك في بوان او كاري. والله يوفقكم سا مارش. صافي حبس الله. المهم هاد اللايف راه غادي نتلقاوه اونغوجيستري، غيبقى اونغوجيستري، غادي يبقى